الحارس علي كاظم ما يخلي كلام بداخله، يتحدث حاليا عن عدم تواجده في المنتخب العراقي. شاهدوا وياي. سامي. اي، ما دزوا عليه. طبيعي تتقبل هذا الشيء؟ يا شلون اتقبله؟ لا بالعكس، انا اطمح ان اكون متواجد، اطمح ان اكون متواجد واكون من ضمن خياراته وطموحي كبير، وانا كل اللي دا اسويه بالدوري والمواسم السابقة والموسم الحالي انه حتى اتواجد مع المنتخب، حتى يكون رقم صعب بالمنتخب. فطموحي هذا، وجهه نظره محترمه، كنت متواجد او ما متواجد. شنو اللي ينقص علي كاظم حتى يتواجد بالمنتخب؟ تقدر تساله له. اسال من؟ من شوف المدرب سأله، قل له ليش ما تاخذ علي كاظم؟ مدرب حراس المرمى؟ المدرب الاول، المدرب هو غير هو المعني؟ تسالني انا ما اعرف. انا اقول لك شنو اللي ينقص؟ ما ينقصنا شيء، الحمد لله والشكر، دا اقدم احسن مستوى. ما اعرف، ممكن الناس الفنيين المعنيين، الفني يقدر يقول لي يابا عندك نقص واحدة، اثنين، ثلاثه. بالعكس. ما حد قال لك عندك فلان نقص، عندك كذا؟ ماكو واحد. ارقامك مميز. ماكو واحد ما عنده نقص، احنا مو متكاملين، كل احنا عندنا نقوصات وعندنا هاي. ماكو حارس متكامل، ماكو حارس اي لاعب ماكو بال top top top. طبيعي يوم كل 3 ايام رابع يوم مباراه، شو تريدني full دائما؟ طبيعي، الحمد لله والشكر، انا عملي اساعد اللاعب. انت ايش تقرا المشهد؟ ايش تقرا؟ شو تشوف؟ المشهد، انا صار 3 سنوات قارئ المشهد. شنو هو المشهد؟ هو صار.